كوم سي لو دوزيام فاز نهضر في تمازغا. تمازغا لان 8 تمورا دي مزيغ المره ذي عذاون ذا عرب نغيفضان جدي بيان ذا عرب نغيفضان هذا نطلع من درابونسن من كل يوم كيش خدم نجمه والهلال باسكو بني هلال يديك شمن خدم على الصفا الجري ام لي باراشوت الفرنسي ام لا بروميير لو فرونس دو لوتون فرنسا يجي على الجزائر لكن يخدم الله راه يخدم سين باراب نكثر عقب هذا انت لا رسا لو ديرني الجيريان يمر السنيد اكدير نظهر قيمه فلان بالسيف باسكو سي بنو نفا مازالت انكور دون نو كران دون نوتر سيرفال ماش تقدر متفادي كثير. نعم وكما راه الا قول لي جالجيري مود باس خبر شوت بالسيف ديموغراف فلان بالسيف فلان عقب بنو نفا يخدم من الشتاء السنه تمازغا لا 8 ثموره كما دتين هنا مرماو دايا ماشي نساء يوغورتا جيبا ان جيبا دو جيب روح ارمد الوقت النغزوره مالغري il est divisé mais quand même il nous appartient à nous c'est notre patelin l'Afrique du Nord la Numidie qu'on appelle le grenier de blé à l'époque comment c'est Tunis l'Algérie le Maroc la Mauritanie la Libye le Niger et le Tchad et le Mali 8 ثمورة اللي مازيغ المرة شان لو غوفرنمون شان القوانين شان تيروكزان شان الهبان دون لو موند اونتيي دابور نوتر لونغ اي لا لونغ ايجيبسيان اكسان 45 الفابيتيك تيفينا سورة مصر قرنك اين الحكومة العربية تقول لا تموش فرعون تقول تموش العربية خلينا ما يبقى الراديو قال ما نكون سرون با نكون يدي مزيغ nous, 15,5 on ne change pas de veste. Nous ne sommes pas des traîtres. Nous sommes des hommes dignes et courageux. هذا نظر في ذني غدي خلطان. وزرع ما هذا فينا إلا يوانا داد نهضر يعني ليكزامبل على خاطر ودنا نهضر كان اللي قد يفهم إلا يوان يسعى شي يسعى ثلاثة يركازين. ومن بعد يسعى ثلاثة وراش يسمى ياسين محمد يشوكسين ماشي دراويس اسميك موت ارشني ساعه دي كنت باغي قالت كل وقت كنت سويلاره روحنا للسلطان حكى ناس يعني سيد دوم تصويره بابا ثون ان شاب ومن بعد كان يبون تصويره بابا سن يبون شاب ارمي بون ردنا يشكل تصويره بابا سن الحيض يعني وين راه يوزن بابا ثون تاكي صانو كونسيرن فهمت مليح هي مزيغ واللي يخدم من الشتاء يبان واللي يخدم من الشتاء يبان ماشي باش غادي ربي يغلد وتفل يمرد شرقية الجدي في السيارة غادي يبان حاجة صح ومن بعد كان الونزو لأن ونزة تصبح في ونزة نغفور ذوين دميس إيوا ونزو يصبح حاجة في ونزة الناس تقول هكا لو دوزيام الناس تصبح حاجة تفول الناس تقول هكا يعدل troisième parce que c'est son enfant légitime de sang de pur sang comme aujourd'hui. Un homme algérien, jamais il laissera son pays tomber. Donc, بالله كما راه كيقولوا بعض من الناس. يا داد الطفل يغليس نشبني. يقول الطفل يغليس يتسرو. رمي ذوي الثلاثة الناس يدوروا حوايج غير تريكين بابا باش يفضل بابا شي با انكورني وكتغرى بابا. يكردي وين الناس تمشي دايره وكيما شي دراويز. يقولوا ما كنا يسمونا ريفكن افوس في الجزائر ماشي تميس. أقليم يغاوند دار كاس صحان ويزنو يشتغل ياخذ غير بيضة حرة قيمة ذا حري أو ندوي ليكزامبل من يغدي يخلق النار بوفون يخلق أختي مسالي الحاج ظلام مسالي الحاج ذا شو شوفو دايرين واش يكون ان بو ليستوار مسالي الحاج بس ذا البانيان يما سيتي اسبانيول Ils sont réfugiés en Turc, à la Turquie. Après, on a mis un grand arabe qui m'a dit un espagnol pour se revenger, il m'a dit que je mortensen. ومن بعد غرانا شي تركي منها يداد ينسن ومن بعد ما يكفى التركي يخلص عليه يخسر يفا انت يقيم
يخدم بارتي يجمع لي زانتيليكتوال امازيغ زعما دي زانتيليكتوال مي يشيرش با منو يتيكوماندان ضافراني تيكوماندان افرانو ندي توال صلاح اخامي تيبنو نتبابي سيدو يبنو براني افروخي مردي فقت من لا تتبركي ماس لاز ماشي دي تشوغن انت غيتصرو تملات باسكو ربي في القوه يفضل هكا نكون ريف نخمنا ماشي ضراني مسالي حاجه ناك ضراني انت غادي خلي زارابوفون حنا عرب حنا ماشي عرب حنا امازيغيين نو سوم داكور افيك لي زاراب افيك لي فروز افيك نيمبورت كي مي نو سوم با شونج با فيست نو سوم دي امازيغ ازكا السريدلي انشونجابل انفاريابل et nous sommes d'accord se réconcilier avec tout le monde sans exception من كيسان محمد عليه السلام لا فرق بين عربي وعجمي الا بالتقوى ودينا الا بالدين انا نقدر نقول شويه محمد ما فريمون نتابع وليش سينا بن بلوش ورسالة ورسالة لما بس كوي ماش كاين السد يما سيتي اسبانيول يدنان التاريخ وتشو تسيرانيكي زي سيرات كاليكا سينا عمران جان سد كاميرا بالنصر مصر تقيم تمورت لا بوليتيك لافريك دو ريت تقيم تمورت الكيرا الناس الجزائر تكفينا وتكفيكم زيد دير زواري تكفي عفوا نقول اسالون من بابا انا نركب دفير الكثير مع ناس ومن بعد نتدي قرن حنا عرب باسكو لي با دراسين سا من تسد عرب هذه سهله ربي فلاس كيش نشوف عرب كذا مازي واللي ذا فرنسي واللي ذا فون كاليو واللي ذا مازي غادي مع مازي سير ما تبغى ما نقوم مثلا ما غادي نقول شويه غادي دفير غادي نقوم تمورتنا لو كان دي غير ربي depuis 63 on a commencé à étudier notre histoire et notre langue jusqu'à l'arrivée d'aujourd'hui لقيت اللغه نغيك بشهور ماشي تعرفني فرنسيس ça m'a fait déçu ادليغ لا كارت ديدونتيتي وتشوف غير اللغه تمازيغ وتشوف غير الحروف عرب كوم كاع ما كاينش شويه اترونجي كوم يرد شويه فرونسي ها C'est une honte pour nous. Tout le monde sait que nous ne sommes pas des Arabes. Pourquoi vous cherchez cette arabité? Dis-moi. Explique-moi. وفي الآخر أكون يحضر بين أي يسمعها أكون يحضر باليات دي بوليتيك هذا الصح إن كنت قراري حكم مسروح خاطر نكتب على خاطر قال الفم de la Fontaine il je fais parler les hommes pour servir les je fais parler les animaux pour servir les hommes je m'excuse ولما نكونين يكرديون يموت وحدات الموعن لا الشاري وين نجر الموعن يسكرن كرزن يموت يروح دي مورسي ناس فرح يسكر يموت ونجر الموعن يكونوا الكريس ولا تسرو شغل يناس وكذا ولادي كان يسقنتي سنتين ماشي وكيبقى نجر يثن سي فري ديك الربع ناسيوناليز اركان ادمينستراتيف كيس كيف افير انا un petit stage de rien du tout de soudeur de conduire de faire quelque chose il faut qu'il fasse un stage. Parce que l'administration soir, la responsabilité soir, c'est vous qui va être à redresser l'Algérie dans le droit chemin. C'est vous. C'est seulement, vous venez تقول إيش تخربيش، il faut que je تكون هضربي وخرب. زريق لندي وني يركز العالي. لكن يدنيت العربي يكون يهضربي، وصلنا كنا الجنة. لا الدرية تصا. لا دير كسر نقفيار. والسموسكا. On ne ferme pas les yeux devant l'ennemi, là devant n'importe quelconque. On va ouvrir les yeux. Jusqu'à aujourd'hui, j'ai rien possédé de la révolution. J'ai la parole. J'ai la fierté de dire, de ne pas baisser les yeux, de ne pas baisser la tête. Je vous dis une chose. Ça me revient, alhamdoulilah rabbi. Bon, l'important, c'est un type, et courageux comme on le voit. Et rare, c'est un étudiant. Et connais bien, je ne dis pas des bêtes. Comme Bouteflika, ولكن il y a une différence. Parce que je veux dire la différence est glane. Boumdiane ibn al-Hajjar, وربنا une grande mosquée, le plus grand du monde, Al-Harrach, ibn al-Hajjar. وكان لنا يركزني في السودان. On n'a pas besoin de faire ailleurs, de faire ou de n'importe quelle chose de matière. وربنا الجوامع
وتقرا غير دير جوه معاه. Il faut minimiser parce que الصلاة تزمر تزال كوخامة تزال كوفريت تزال. Il faut تبنوا الوجه، تبنوا اليونيفرسيتي، تبنوا تامزدوغ، هذا تخدموا ضينة لي موين بور لاغريكولتور باش ما كنعاودش. ايش عندها ينيت اخويا ما يليل هو اكدو يدون. تصرف الجماعة شهر داوي. تكشم الدير ما تفضل ديرم. دونك تكشم دار الوزينة داوي. تروح على اليونيفرسيتي داوي، تكشم دار الكوليج داوي، تزداد 5 دارين. فوالا لا ديفيرونس. رب العالمين يا أيها المؤمنين أريدكم اليسرى ولا أريدكم العسرى يا ربي. Ouvrez vos yeux. La religion, ce n'est pas ça. Ça, c'est la religion de Quraysh. Ce n'est pas la religion d'Ibrahim. Parce qu'il y a une différence. Il y a une différence de renversement du mot, de déplacement du mot, de cacher la vérité. Ibrahim dit Neraka. Ibrahim ينيك الخدمة في الدكلة في الركزة يدينا يمشي ناويني ما عاد تفغن العباد فكان دلوق تزرع رويتي دي فكان ينيش الشيوخة هضر مدن فاد أبريل الأنبياء ماشي تبع أبريل الأنبياء سي با بور ليبوك ني ليبوك تورا وين قناص لا بيير l'histoire de l'âge de Pierre. نكون عاقل 2019 قريب انا وضاري جني انت بعيني دنان تيدت موسى شريك العاشن لا غالو نوني ذي المزمرن عاشن خذوا نزرثن شو دار كوان بكسيش كوان انت نزرارا يمكن قويتي ميذا شو انت بريد سنه بريد العاشن ويشو داكو ميم وخشرنا كنا نزق قيطونن باسكو اللي بكرو يتخالد الانسان اكيد تخلق ربي باسكو لا الويضني نستخدم القصور على ليبوك لا بروف ادريني فرعون نسري ضرب القصر ايش تشوف واش قال هذا بجوج لا ضرب بيتي في قوانين ضرب بيتي خلق لك سيني با موا سيني با توا ما خلقيت هذيك كوما لقيت هذه ريش سي لا كراتور دو ديو تراني نقلو كوني غادي نقولوا هذا كوني يهضر بي شوف شوفوا شي نياك نيس بن بلا الجزائر تقيم تموت الكيرا وني بناديو تاخديو ما صارت تقول اذا ممكن سياسه باسكو يبغى يشوف كل تماس تقول ندير ولان اخي زنزو ونسعري مولان ارميت قيمه سكين تيما صرت رساله لكوني نقول لها بومدين اسمي يروح يخدم الديسكور اون ناسيونز اونيو سي لو بروميي لوم depuis la création de cette assemblée aucune personne du monde arabe ait parlé la langue arabe. Il parle toujours en langue anglaise. C'est le seul homme qui a parlé en langue lastique arabe. C'est bien Boumedienne. Il a tenu 2 heures, je me souviens bien. 2 heures. Quand il a fini son discours, je dois bien préciser, et pourtant, c'est un homme, il ne me manque rien, de fierté. Mais il me manque beaucoup de choses. Parce que وين ينكرني الناس ينكرت ربي وين يبخسني الناس يشوف خشية ربي عام كي يجيني واحد مينيستر américain il dit monsieur le président vous avez tous entendu بالك qui sont morts mais qui sont vivants j'invente rien il dit monsieur le président vous avez fait un beau discours mais ce n'est pas ta langue il a baissé sa tête comme un voleur il a descendu du tribut. Non, le conseil, moi, je parle en amazir, du Qarara, de l'Iran. Sinon, vous êtes pas un pays complet. Vous êtes des pays sans réfléchir. Avec Christine, vous êtes un météro. Mais c'est Georges Belge. Vous êtes un pays européen. Mais non, il y a un pays convenable, des tissus propres. Il n'y a pas de pièces. C'est vrai. Les Nations Unies. Là, vous me dit. Les Nations Unies. C'est pas Washington, avec eux. Alors, il ne faut pas qu'il se manque des gens qui arrivent. Je reviens aux mêmes personnes, Boumedienne. Et il à Sharon pour défendre les Palestiniens. Mais je dis à Sharon, il a dit, monsieur le président, si vous êtes un arabe, qu'est-ce que vous faites en Algérie? Si vous êtes un Algérien, qu'est-ce que vous faites ici? Et quand il commence à gagner la retraite, parce que pourquoi ils vont intervenir? Il y a des Arabes qui vont défendre les Palestiniens. Et encore, les Palestiniens ne sont pas des Arabes. Ils sont des enfants d'Ibrahim al-Khalil. Ibrahim al-Khalil n'est pas arabe ou ajami, il est hanafi.
parce que nous sommes des Arabes. Ils ne sont pas des Arabes. Ils vont continuer comme ça, Hachem Sarf. Les Juifs, ils sont justes. Nous ne sommes pas des Arabes. Ils sont des Arabes. Je suis ميت. أقول سأل التاريخ أو ديني. مش كتبغي الميت. ترى ما تبغى ما عنده هضرة. ما نهضر دفترين بالقاسم بنا رمضان حسينا يتحمل. شو زمان ديالنا في رجزنا موجي ميروش. Nous نقرأ depuis la création du monde. أرمي ويكي ولا حد رجز يقرون دينا للمي. شوف بوخوس يزنجي قرطة. ذا ذكريش يزنجي الرومان. ومن بعد كانت دخلوا رموز دخل الروشي غرقن فلاس فيفون. إلا أنتري فيفون. ومن ينبا أمازيغ un dirigeant amazigh ils seront à l'ennemi. Ils préfèrent de vaincre ou de mourir. À quel حاجة نغي مزيغ. Il ne faut pas de courage de se rendre. On a décidé de mourir comme un héros sans vivre comme un animal sauvage ou comme un lapin. أنا هضر دوكا كاين كيطارون ديال الدنيا ثم نهضر غير في ثمورتنا الجزائر. أنت توالي من نوخ في ثنوغ ما هو الساقي ندي تصاوب ثمورت. أم نوغا يضلي ما تشكي تضرع مع الساق. سي ديفيرون. باسكو نورمالمون ميدني إذا كان نوزيرونا نورمالمون إذا العربي بالميدين راه يلين كنصاف الجزائر. باسكو صار فيش لينمي. عميروش هادي ديك تزوج كل أركاز. إذا قران الكيران إلا ديين تمورت كيكلو تخدم من المصنوع هذه قيمة التاريخ. باسكو زعنا بريز ديك مليح ينوكو في حس سنيانسن ينموت ندير كازن يصار فيس التاريخ. إن شاء الله نوتر أنفون هادي روحا أتبعنا بريدنسن دي يتمني. وما ميروش بن ميدي عبان رمضان ذو فرند فلا ماشي من تيتسديا ذو دوينتان رحنا لموتي حشم يسمى تموتي شاوين كونت انا بن بولايد الله يرحمه ينسى الشوي بطبيعة يا ابن الشوي انت كوماسي تاع الوقت نقول الا نموت انتقالات عندي كوماسي كاسيني حشم يسمى يشوينا يا 11 مليون طرنو هناك نغني زم يسسي سيادن. ومن بعد في سنة قوليميس ومن بعد عدد وغيور عدد ولد ناس تفسيتك ناس والله المرضى اللي سيسم كنت من بنفس كقرين نشتريها والله المشي عاولي ما كان غير المسقر قراب الدين كما كان يزور لا بود مجاهدين شهور انت ونسهل لها يتنايا في الغاشية الولد ومن بعد الفرحة اني يسروا الغاشية يسرعنا يسرسيدي يسرعنا قلوا ولاد عيون قلنا له رسل فكر وزقر الحياة اش سين ينسلو كان ديو الرايو ذا غيور قيمة ذا غيور شراق الغديزم لم كثل المانا ونو سودار دي قرديزم ولي تراديزم يجمي ماني ساغيوري مانيس ومن بعد بريد غني ودينا سقفتيزم ان بياج يتوطف ومن بعد ما يتوطف يكاثر دي سنسلو الجميرارة وكذا جنس دي موشناون خريج تنقلع دي سلكيمانيس يساكراف سا سيتواسيون يفكا ضات إلى طول أمور ومن بعد عدد هو غردني اللي خلق خرس دار قمان درستو شاقة تزار دار قمان إلى من بالكولار أين سحار السلطان الوحوش كومون يولي مكشي الوقع هذاك أين شو تبغي إني سألو كان أكيد سلك الصارف ديسي ناقش شاقة تزار نفسه ربي دار غرد اللي خلي يكونوا تسلم دارا شوف في برلمان بور كونيتر سي جور دو بيستو دار قمان العرس هو مي سي ان كرون رونجور الناس بقيت تخمم كان صار فايزي يكوماس شباك اللي صار سين درتين باش يخمم كرون دو فيرتور هذا يفقد يزمني خمك اش سين الناس الله الناس on a toujours besoin le plus petit que soit dina le plus grand que soit le plus grand حاشا Dieu le plus petit que soit on a besoin la vraie civilisateur qui dit ننا مسليكي ماشي ذنكي الحسونا غدي يربر وبريد هادي يهضر ربي الحكومه لنا اشقو من شواري يمانيس غد شكن تفاتك كسترام نكون اذا نطلب رشواج اتي ويا ربي بريد على غير ربي بريد على يمكن اذا مثل مره
غير اللغه نقول ديما مزيغان نخدم لامبورت كيل جنس نخدم هكا غنولي داك الحال مليح غا في تمازيغ غنولي تمازيغ السبوسان لغا توثلاك تونسيف دي تمورتنا ناير يغال ستنجيرنا فيريي امك توالي يعني ثم نضد يسواساكي يشبن واسا سيتادير اكديني زيكو شينا راكو ونسينا سي ليستوار كي نوز مونطري سا جي كنا كنقول نواد عربي نسيت دراني نواد عربي نسينا رومين قالنا الفرنسا ميزيرمان بيتر خبر ما عرفناش عليك ما ديكش من قرن تسيت عربي اللي قربنا هضر تمازيغ هذا نخش وارد فير انا خوينا تاعنا كيسخر الشاد ليهم اني كنا واحد قال اليمن يرس عردينا ولكن اما كنا واحد قال اليمن بود لافريكا ايش الحيوضه كيهضر تمازيغ ثاني نتعلم ايش كانوا من يديروا في هذيك يتعلم تمازيغ وكبر هذيك كسب ونتعدي راكن إنيك نصوم نحط اليمن إمي قرنوا عرب انتم انتم لاحقين انتم داخلين احنا لاحقين نوثني روح عندنا عرب يرومين فرند لو كنت فونتاي شي لانتان بريتكست كي تكشف فرنسا وترموز نوثني غير كان تركيا غير كان فرنسا فكايا ما كان ستان بلاتو دو غاتو سميت شون فرنسا حدو l'esprit de ce qui c'est l'histoire qui dit ce n'est pas moi vous lisez l'histoire moi je suis de personne je parle la vérité je parle la vérité jusqu'à ma mort خدمنا la fête avec les arabophones et les français le jour de notre défaite de l'Algérie خدمنا نتا مغرادينا في كنسنا هاودي وخرج هاودي ودوكا خدمنا la fête avec les français ils ont fêté le deuil des Algériens. Pendant ce temps, les Algériens sont en train de pleurer, de faire couler leur sang. وتكرنا تشوفين مزيكي اللي خمر فيش طالعين يضربين ها لكن خلاص نشوف توسا ونسالة توسا إنيك أحبيب صديق ذواذا وتيدت ورثيت حاشا يرقي حاشا يرقي مريسون نشتا هذا ويك ذوم داكولي كيتيستون حاشا يرقي لكن القروسي هذا وي غالبيت الشيل تخيل اساوني غالبيت الخير هذا وي غالبيت الدخير اكيد تديرو فيه الدردة يتقارني من زا سورة الدرايا ثم الجزائر كنا يذو ربي نظر المزيغ faites un effort de comprendre votre langue. C'est honte, vous êtes des Amazirs, vous parlez votre langue maternelle. Autre la langue paternelle, quand la langue maternelle, c'est ta mère qui t'a tué, qui peut guabo des tachors, peut guarou, ça m'a eu tout ذك. أربي سميت تفضل الجاز، وش نكررك يا ربي. ربي العالمين يوصي والشتاء، إنك الجنة تحت الأقدام أمهاتكم. فهميد مليح، on comprend le Coran. Nous sommes des vrais musulmans. Je m'arrête là أغدي هذور بري وبريد الخير هكا سول الملك اللي ديالهم قرون غي يشيع ضربات تقول عليك الهضره عقليني قرا ويسمى قال كثير زير ذره ومزرنا عندي لنيزما ونتقراولا عندي غير فرنسا جانو وتاع الدايره اسمها دادي التركيكي عقليني قرا سلسه جو سوي فيير دو بارلي دو سا اكوني شجع ربي نسال بك العمر ان شاء الله غادي يقوي ربي جهنا العافيه غادي ياخذ ربي يجازينا تقولنا ربي نرحم ان شاء الله. ان شاء الله تنمرتي سيتميك واش تغزل العمر ان شاء الله هاد دوغارتي كتنظر انا تحكوط نفهمك كي تسواطاس يتشور وديك ستيد تهضر دا فوق سكديفنا فم زرو يا فوق ديك سكديفنا الجزائر تمر تمزغا لافريك دو نور تمر تمزغا ستيد السنة وش شانجي يوني خلق ربي كما خلق الله اللي يبدل تبديله يخلق ربي سما زغي مزيغ نسقي مزيغ أثر فرنسا كانت تقرا لاجيري فرونسيز الي بارتي ولا ما دوي كي غير الوقت قال اون فاسيسي دير لاجيري عرب الي با لافريك عرب ميم المروك الرواني الي با ماروكان سيت هاشميين تو لي روا tous les Émirats c'est parti à la famille hachimite. يخدم الخورة شكل الدنيا باسكو تزيدك الامير د الروا تزيدك شحال خدم الفلاس ومن بعد تقريكم بعد كل يوم يتفهم كان
ومن بعد واش راه نهضر ان شاء الله تنمرتي كاد نسمكي كان وذا غادي توالم بلي التيمونياج كاين تسوي كي ديفكا د سعد نخدم مثلا كاسف ديد نسيدينا انا نخدم كاسف ديد ايوا كاين شي وكن ثم الجزائر تقيم تفد ادي في جيم بليك مازال تيفدي جهات 87 سنه ديال عمر 86 سنه ان شاء الله تبدا تشعشع سلور ان شاء الله نعم صفت كركازل هذا ما كان حاط صحه سلام ثاني مير صحه صحه صحه